عاوتاني كيف ديما خصني فريمون نولي ندير خصني نلقى شي حل هاد جوج دقايق الاولين ديال لي لايف باسكو تنبقى نشوف فيكم بحال هكا سون ريان دير سون ريان دير je dis beaucoup de choses mais je dis rien بين ما دخلوا يبار الله خصني نلقى جو فريمون trouver une petite solution لهادشي de toute façon on va en parler durant le live ونشوفوا شنو الحل عباد الله باش مابقاش ندوي في الخول الخاوي بين ما دخلوا يبار الله دونك كاين ديجا يا دو موند. السلام عليكم ناجي، السلام عليكم محمد، سلام امين. فهاد اللي دخل يخلي لي جوست ان بتي ميساج دون الكومونتير باش نعرف ديجا شكون اللي معايا هنايا اي اوسي باش نعرف باش نعرف امتى نبداو ندويو. الوغ بدر كيما يجي اهلا خويا محمد. سلام بدر. ناجي قالك خاصك تقاد الانترو بيان سور والله الا جيب فريمون بزون دان انترو. الوغ كيف ديما نعطيكم البلانينغ ديال نعطيكم بلانينغ بلوز او موان ديال لو لايف. غادي نحاول هاد المره نمشي ستريت تو ذا بوينت. لا ديرنيير فار دويت ساعه ونص متابعه تندور المهم تندوي بزاف. دونك هاد المره هاد اللايف غادي يكون شويه بلو كونسونطري بلو كوندونسي اوسي ستريت تو ذا بوينت. دونك باللي الناس باش نقول لكم علاش بغينا ندويو اليوم. بغينا ندويو على السايد بروجيكت بمعنى كيفاش نقدروا الاخر كيفاش نقدروا نلونسيو شي بروجي اون باراليل مع الخدمه ديالنا. دونك حنا عندنا 9 to 5 دونك تندخلوا للبيرو في الصباح ولا في العشيه ولا المهم عندنا الخدمه ديالنا. كيفاش نقدروا اون باراليل مع الخدمه ديالنا لونسيو واحد البروجي اللي يقدر يزيدنا اون نوفيل سورس دو ريفونو ولا كيفاش اون باراليل مع القرايه ديالنا لونسيو واحد لو بروجي. دونك غادي ندوي على كيفاش. ما قبل ما ندوي على كيفاش ندوي على علاش بعدا علاش مزيان تلونسي سايد بروجيكت وعلى علاش مزيان وعلاش خاصك تلونسي سايد بروجيكت. اوكي دونك بزاف ديال الناس فيت الناس اللي تبعوا معايا اللايفات شويه الاخرين دوينا بزاف المره على بزاف المرات انا تنمونسيوني لا كولتور ديال الاندي هاكين ديال الانديبندنت هاكين. ولا كولتور ديال الاندي هاكين سي ان موفمون دونتربرونور اللي عنده جوج ديال لي باز ولا جوج وعنده جوج ديال لي فيلوزوفي د باز. واحده فيهم سايونه تيحاولوا يديروا تقريبا كلشي بوحدهم. ستاجير جينيرالمون هاد الناس هادو سي دي جون اللي خدام على لي بروجي بوحدهم سون سالاريي سون ريان ياك. اي اوسي سي دي جون كي ديبوند peu de l'argent des investisseurs. C'est-à-dire que c'est les gens généralement qui diront ce qu'on appelle du bootstrapping, c'est-à-dire داكشي اللي تيجينيريو كوم ريفونو تيحاولوا يشدوا عادو بومبيو في البروجي ديالهم وداكشي باش يفينونسي البروجي ديالهم بين بعد هذاك البروجي كبر يولي يفينونسي راسو ياك. هادي دونك فاش تدوي شويه د الوقت مع هاد لا كوميونيتي ديال الاندي هاكين تيولي يبانوا لك بزاف ديال الحوايج اللي فريمون تيوليو اللي فريمون تيخلوني انا نامن انه اي واحد كي كان عنده مع لونتربرونيا كي ما كانش عنده مع لونتربرونيا مزيان ليه انه يلونسي واحد السايد بروجيكت. مزيان ليه يلونسي واحد البروجي اون بارلي الخدمه ديالو ومزيان حتى لهداك اللي مخدمو. ستاجير ميم لومبلويور مزيان هذاك السالاري ديالو انه يلونسي واحد السايد بروجيكت بور دو ريزون. الوغ ندويو دابا على البوان جو ديال هذاك اللي ملونسي البروجي. عندك ثلاثه ديال الحوايج اللي تتعلم فاش تلونسي واحد السايد بروجيكت. وحده سان سونس دو ديسيبلين كي جوست انكرويابل. عرفتي دوك الناس فريمون اللي بانوا ليا داروا شي حاجه اوكي وصلوا كي ما وصلوش. كاين اللي جينيرا 10 دولار كاين اللي جينيرا 100 كاين اللي جينيرا 1000 كاين اللي جينيرا مليون ديال الدولار كاملين ايزافي ان بوان اون كومون سي كو فريمون ملي تلونساو كاع لي جينيرا شي ريال ملي تلونسا في البروجي ديالو il a démontré un sens de discipline qui était vraiment impressionnant. Et ملي تدوي مع هاد الناس راه ils sont pas super intelligents moyenne par rapport à la moyenne ils le sont mais genre c'est pas des gens qui sont les تدوي معاهم وتيخلعوك بالانتيليجونس ديالهم ولا سي دي جيني ولا c'est des gens qui ont un certain nombre de connaissances mais au-delà de tout ça الحاجه اللي عندهم بعيد على لا نورم هي لا ديسيبلين اللي عندهم. باسكو هاد الناس هادو تيخدموا الخدمه ديالهم وقت ما تيوصلوا في الليل لدارهم تيديروا داكشي اللي خصهم يديروا وتيطيحوا عاوتاني تيقلبوا الخدمه واحده اخرى. et ça it's commendable c'est très respectable. Et je pense que c'est l'une des raisons اللي تتبان لي ان اي واحد عنده ان طالون اللي يقدر يرد منه سايد بروجيكت خصو يلونسي ديك السايد بروجيكت. كي دار هذاك السايد بروجيكت فلوس ولا لا غير pour bénéficier de l'impact humain اللي عنده هذاك السايد بروجيكت على راسو en termes de développement de la discipline. دونك هذه هي الحاجه الاولى على علاش بالنسبه لي اي واحد في هاد الناس اللي تيتفرجوا خصو يمشي يلونسي واحد السايد بروجيكت بعدا غير pour gagner la discipline. الحاجه الثانيه side projects بالنسبه لي sont le meilleur moyen pour développer ses capacités intellectuelles. بمعنى دابا واحد الوقيته فاش نبقاو حنا خدامين وتمشيو للبيرو في الصباح ولا العشيه ما تيبقاش ديك الخدمه ديالنا تشالنجونت.
ما عرفت الناس اللي عقلوا هنايا فاش يلاه بداو الخدمه ديالهم في الاول تو ديكوفري دي تروك كان عاجبك الحال اكسيتيرا وكان ديما المهم كنتي كتكون موتيفي المهم على حساب لونتربريز ديالك هاد 3 ايام ديال الكرموس ولا 3 شهور ديال الكرموس ولا ما عرفتش شحال سوا 3 ايام سوا 3 شهور سوا 3 سنين المهم واحد الوقيته فينا تنبلاطويو داكشي اللي تنوليو نديرو تيولي ريبيتيتيف وتنوليو حنا وسط الخدمه ديالنا تنمليو واحد شويه وتولي ما عاجبناش الحال وطالعين ندمشوا البيرو اكسيتيرا هاد القضيه لونسي ان بروجي اون باراليل مع الخدمه ولا حتى مع القرايه ديالنا نو بيرمي دو نو تشالنجي نو ميم نو بيرمي دو داتاندر دي اوبجيكتيف très court terme غادي نوصل لهذا لو دوزيام بوين ديتاي حتى هو اي نو بيرمي اوسي دابروندر دو نوفيل شوز انا نمشي بكل وحده دونك قلنا تنشالنجيو حنايا تنتعلموا حوايج وحدين تنتعلموا حوايج وحدين اخرين وتنغياليزيو دي زوبجيكتيف كور تيرميست بيان سور تنشالنجيو حنايا باسكو كريي ان سايد بروجيكت كيما غادي ندوي عليهم فاش نوصلوا لي ديتاي سي با ان تروك كي فاسيل باش تشد وانت خدام وتجي عاوتاني وتخدم على بروجي واحد اخر في الجنب باش توصلوا لان سيغتان دوغري سي با فاسيل دو تو صعيبه بزاف دونك هذاك لو سونتيمون ديال التشالنج راه سا غافريشي واحد شويه باسكو الا انت كل مره تمشي للخدمه ديالك وما حتى حاجه ما تتبدل في الخدمه ديالك خاصك تزيد شويه ديال خاصك تزيد شويه ديال الاقامه الحياه ديالك يو غاتا سبايسي اب باش يلاه تقدر انت قادر تعيش واحد الحياه اللي فيها شويه ديال البالانس ما بين الخدمه والخدمه جينيرالمون تندويو الورك لايف بالانس ما كاين حتى بعض المرات يو نيد سم ورك بالانس باش يلاه انت مع راسك تكون مزيان باسكو الا هذيك الخدمه ديالك اي كرويمون فاش تلونسي في سايد بروجيكت جينيرالمون بروميير امباكت سي كو تتولي موتيفي باغي تخدم باغي دير حتى في الخدمه ديالك تتولي غادي مزيان حاجه ثانيه سي كو تتولي فريمون تتعلم بزاف ديال الحوايج باسكو فاش تلونسي السايد بروجيكت ديالك سوف سي vous avez beaucoup d'argent généralement si vous faites du indie hacking donc خدامين نتوما على البروجي ديالكم نتوما avec une petite équipe غادي تلقاو راسكم محتاجين تعلموا بزاف ديال الحوايج تري رابيدمون هاد تعلم بزاف ديال الحوايج تري رابيدمون كرويمون كون كيف ما بغيتي تكون راه سي واحد لو سونتيمون كي فريمون انكرويابل باسكو الحاجه اللي بزاف الناس ما عندهمش في الخدامه ديالهم هي لا سونس ديفولوشن انهم ما تحسوا براسهم تيمشيو للخدمه وما تتزادوا حتى شي حاجه في حياتهم اي حتى هذاك لو مو فيت ما تبقى تزادهم حتى شي حاجه دونك هذاك لو تشالنج ولا برونتيساج تيجي من سايد بروجيكت تقدر يعاود ريفيتاليزي شويه et réanimer aussi la motivation, sens de motivation. Les حاجة الثالثة هي la plus importante, c'est que vraiment en lançant un side project, tu as la possibilité d'atteindre plusieurs objectifs court-termistes. Alors en fait, généralement, في الخدمة ديالنا فاش نمشيو للبيرو, les objectifs اللي كاينين sont soit des objectifs très long terme, c'est-à-dire que أنا خدام X وخصني ندوز نطلع في الهيرارشي باش نولي Y. Sauf que باش تطلع في الهيرارشي من X Y ça se fait pas en un mois ou ni en une semaine, ça se fait sur plusieurs années. تتحسب بالعمام sorry تتولي ضارب على لا بريم زعما اللي هي لوبجيكتيف اللي لو بلو كور تيرميست اللي كاين سي راه في الاخر ديال العام باش تحسب دونك خصك تسنى عام صعيب تخلي لا موتيفاسيون ديالك 12 شهر على واحد 2 ريالات تاخذ في الاخر ديال العام اي اون بلوس اللي ما عارفش كاع واش تاخذها ولا لا بعض المرات سا سور كاع كاريمون طون كونترول et les autres types d'objectifs sont des objectifs relatifs à des projets اللي من مورا هذا كيما قلنا هذاك البدايه ديال الخدمه ديالنا تتولي هذاك لا موتيفاسيون تطيح بزاف باسكو صافي هذاك الشيء كامل تنوليو درناه ما تنبقاوش موتيفي ملي تيولي عندك سايد بروجيكت تيولي فريمون كل يومين تقدر توصل لان اوبجيكتيف جديد الا تعرف ديفيني لي اوبجيكتيف de telle façon la motivation ديالك تبقى غاديه طالعه بزاف c'est-à-dire imaginons que je vais lancer un nouveau alors نعطيكم exemple concret فاش تلونسات قريه au tout début j'avais un objectif فشحال من واحد عندي مقيد في الميلين ليست ديال القريه ياك باسكو توت فاصون سي كوم سا كو كومونيكي اوتور دي نوفو كور هذاك لوبجيكتيف هذاك كان وصلنا ليه تري رابيدمون جونغ هذاك لوبجيكتيف ديال 100 وصلنا ليه في نهار tu peux imaginer انا هذاك الشيء اللي كنت بغيت نوصل له في 2 سيمانات باش توصل ليه في نهار كيفاش تحس نتايا وكيفاش شحال ديال الموتيفاسيون تتزاد باش تزيد الحوايج اخرين دونك من مورا 100 زدنا ل 500 وصلنا لها حتى هي في 4 ايام ولا 5 ايام وبقينا غاديين 1000 2000 كل مره تتزاد لا موتيفاسيون ديالك ياك et je pense que ça c'est très important dans la vie de X citoyen actif
في المجتمع ديالنا باسكو لو بلو غران تشالنج اللي تنلقى في لا ماجورتي ديال عباد الله الدارجين اللي عندهم الخدمه ديالهم سي كو صافي خاسرين لا موتيفاسيون ديالهم وما تقدرش تمشي عند هذا السيد هذا اللي ديز العربيه بدات تمشي اللي دوز ديجا 10 سنين ولا جالس كي غوفي لا ميم شوز و au bout de certain temps صافي لا موتيفاسيون ديالها تموت اي سا جو لو كونستا سورتو في لي زامي اللي عندي اللي شويه كبار في لاج دونك فايتين شويه الخمسينات دونك قربوا شي يبداو تتبان لهم الاخر لا كارير قبل من قرب من الاول لا كارير ديالهم ولا ميم لي جون اللي دوزوا عامين 3 سنين حتى مورا اليونيفرسيتي هما تيديروا في لا ميم تاج ريبيتيتيف باسكو دخلوا في لونتربريز اللي دخلوا فيها حطاتهم في دي تاش ما صالحين والو كي نون با دامبورطونس دونك ما عندهم ني سونس دو ريسبونسابيلتي ني سونس دو كونترول ني اوبجيكتيف سور الكور تيرم مزيان ملي ندويش على ريسبونسابيلتي الحاجه الاخرى اللي فريمون ما عندش بزاف ديال الناس اللي خدامين ولا حتى اللي تيقراو على حياتهم هو لو سونس دو كونترول اي لونسيان سايد بروجيكت لونسيان بروجي اون باراليل دو ses études ou là de son travail, ça nous redonne le sens de contrôle et ça nous redonne aussi un sens de cause et effet اللي ما عندناش في حياتنا الناس اللي قاريين لا ماجوريتي دو طون راه جالسين والوقت دخل في يقون النعاس ديالهم الماكله وكل شيء جينيرالمون ديفيني بار لومبلوا دو طون اللي ما كانش عندهم عليه الكونترول اي حتى الناس اللي خدامين وسط لي زونتربريز ديالهم سي كيما تنقولوا اون انجلي دير كوغز ان ماشين ستادير سي دي بتيت بياس وسط واحد لا غروند ماشين جينيرالمون الخدمه ديالهم كي داروها مزيان حتى واحد ما تيقول لهم الله يرحم لكم الوالدين داروها خايب غير شويه تيجيو يضربوهم عباد الله الوغ كو سي ميم با غرا donc il y a ça qui est important à propos de lancer son propre projet en parallèle. Dernier point باش ندوز لكم للمعقول واللي تيجيني très important عاوتاني وعلاش تنامن ان فيكم كاملين خصكم تلونسيو واحد سايد بروجيكت واحد الوقيته من فواحد الا قدرتو حتى دابا مزيان سوري هو l'apprentissage ou c'est le plus grand apprentissage في عباره اللي لونسيو سايد بروجيكت هو learning how to fail بمعنى دابا بزاف ديال الناس تقريبا في حياتهم كاملين حاجه وحده اللي ما تعلموهاش ولا الحاجه الكبيره اللي ما تعلموهاش واللي كان خصهم يتعلموها وما تعلموش كومون ايشوي بمعنى حياتهم كامله بداو القرايه système éducatif malheureusement autour du globe n'est pas vraiment is not failure friendly donc في القرايه t'as pas le droit d'échouer وزيد tu échoues un test بعدا سي والديك تعطيوك العصا سواء بالهضره سواء العصا ديال بصح على حساب الوالدين لي بروف تيبداو يشوفوك الشوفه ناقصه تتولي تحس براسك راك مكلخ الوغ كو سي با نيسيسيرمون لو كا تيعقدوك في حياتك فابور هذا غير امتحان واحد الا زبلتيه مع عساك الا مشيتي تعاودتي العام صافي الا عاودتي العام تي بغاندي حياتك كامله ما تتعرفش مكلخ طريقه الوغ سي با نيسيسيرمون لو كا ياك ومن مورا هاد الناس هادو تيدخلوا في شي خدامي دونك صافي سالاو لونيفرسيتي تياخذوا الدبلوم تيدخلوا في دي زونتربريز اللي عمرها تعطى لهم شي غروند ريسبونسابيلتي من غير اون تري بتيت مينوريتي اللي فريمون في الفوق ديال ليارشي دونك لا غروند ماجوريتي جالسين في البيروات ديالهم تيقولوا لهم شنو يديروا ايزون با دروا ديشوي وخص كلشي يبقى غادي مزيان وحتى الناس اللي في الفوق ديال ليارشي تا هما ايزون با فريمون نيسيسيرمون دروا ديشوي اللي زوين كون تو لونس ان سايد بروجيكت سي كو خدم فتبارك الله ما خدمش طوز سو فاكين وات راك مازال عندك الخدمه ديالك مازال عندك القرايه ديالك تا يو هاف يور مين ثينك هذاك لو تخو برينسيبال ديالك في حياتك راه مازال خدام مازال تاكل الخبز ماشي مشكل دونك تا تو مينيميز لو ستريس ديال ليشيك اي كوم سا تتعلم واحد الحاجه مزيانه انه ليشيك از فيت ايشوي او با ça revient à toi بمعنى un échec n'est vraiment un échec quand on décide que c'est vraiment un échec بمعنى انه نفترض كو جينا كما قلت لك عيطيكم ليستوار ديال هذيك هاري دراي فاش جا لونسا ييزي ديتينغ وبدات تشوتي له بدات تشوتي النومبر ديتيزاتور لا ديفيرونس ما بين échouer et ne pas بدات يبدلوا النومبر ديتيزاتور est-ce que c'est un échec ou pas en fait tout ça dépend de lui parce que lui au lieu de considérer ça un échec صافي نسدوا هادشي ونزيدوا لشي حاجه واحده اخرى ولا نرجع للكونساي ديالي ولا جا قال اوكي انا je vais pas considérer ça comme un échec mais je vais plutôt aller trouver des solutions pour capitaliser sur tout ce que j'ai construit jusque là tu vois donc هاد la culture هادي ديال savoir échouer failing and failing well انت هي الحاجه اللي خصك تعلم encore une fois غير pour rappeler les gens الناس اللي تفرجوا في هاد اللايف وما تفرجوش في اللايف اللي قبل moi je dis pas que c'est bien d'échouer c'est jamais bien d'échouer échouer c'est toujours mauvais
Failure is failure because it's failure. Mais échouer, c'est toujours un échec. Yeah. Mais la différence entre un bon échec et un mauvais échec, c'est qu'il y a des gens qui échouent, qui disent whatever. Life moves on وتيكملوا في داكشي اللي خدام عليه باسكو تيامنوا فيه وباسكو تيعرفوا ان لا فالور ديال داكشي اللي تيديروا فيه فا اودلا ديال هذاك واحد ليشيك. اي دي جون اللي غير البروميير شيك ولا البروميير تشالنج صافي تيقولوا الله يعاون هادشي بزاف عليا وانا عييت وهادشي صعيب وتزيدوا في حالهم ياك. دونك انا قلت لكم show me a good loser I'll show you a loser. ولكن being a loser is not bad. داك ماشي مشكل تقول في حياتك خويا انا دوزت واحد 10 سنين ما درت فيها والو ولا لونسيت بروجي وما خدمش ليا يا با دو بروبليم. عرفتي شنو هو المشكل؟ المشكل هو ما دير حتى شي لعبه في حياتك اللي يعقلوا عليها عباد الله. هو تموت يجي الموت ويجلسوا في جنازه ديالك عباد الله وتيدويو عليك ويقولوا وراه كان ما قدروش يكملوا داك الجمله. فهمتي؟ هذا هو بالنسبه لي انا في حياتي هذا هو اكثر حاجه تنخاف منها هو نهار نموت ويجيو عليا عباد الله ما يلقاو حتى شي ايبيتيت حتى شي ادجيكتيف اللي يلصقوا في الاخر ديال ديك الجمله ديال وراه كان. اوكي دونك لوبجيكتيف est vraiment de faire un maximum de choses dans sa vie pour pouvoir au moins شنو سميتو pour pouvoir au moins se donner rajouter de la valeur لحياتنا حنايا. et aussi et pour pouvoir faire ça باش نقدروا نديروا شي حوايج الكبار الحوايج المهمين خصنا نتعلموا ناخذوا pour faire des trucs importants on doit prendre des risques qui sont aussi importants et pour pouvoir apprendre à prendre des risques qui sont importants on doit apprendre à échouer. خصنا نتعلموا نزبلوها مره ونقولوا ماشي مشكل ونكملوا حيت الدنيا تتكمل ولا خسرتي بروجي ولا لا ماشي مشكل. اي صا تتعلموا مزيان في سايد بروجيكت باسكو توت فاسون عندك فلوس دونك تخدم ولا ما خدمش ماشي مشكل. بيان سور خصك تخدموا خصك تضرب باش تخدموا مي تا ما خدمش سي با اوسي غراف كو سا ياك. دونك دابا سالينا ديال علاش انت كسالاري خصك كسالاري ولا كشي واحد تيقرا خصك تلونسي سايد بروجيكت ديالك. هاني نوريكم الحاجه اللي ما تيدويوش عليها بزاف ديال الناس اللي هو لانتيغي بوغ ان امبلويور ان لي سالاري ديالو بداو يلونسيو سايد بروجيكت ديالهم. عندك جوج ديال الحوايج فنو جينيرالمون لي زومبلويور عندهم جوج ديال لي سوسي اللي شويه صعاب واللي خصهم فريمون ثلاثه ديال لي سوسي اللي صعاب واللي خصهم فريمون يخدموا عليهم على لي زومبلوي ديالهم. واحد سي دو فير ان سورت ان لي زومبلوي ديالك سون توجور موتيفي. Deuxièmement, c'est d'assurer une formation continue à ses propres salariés. Et troisièmement, c'est d'assurer que les salariés et les objectifs des salariés et les considérations des salariés sont en concordance avec les considérations de l'entreprise. بالعربية تعرفت أنه هاد السيد هذا اللي خدام عندي خصو يولي يحس بيا أنا البوس ديالو حيت الناس راه مزيان يحسوا براسهم هاد السيد هذا وتدير فلوس على دارنا اكسيتيرا مي راه ما تعرفوش la réalité de gérer une entreprise, de gérer son propre projet et le stress que ça va avec. Il n'apprécie pas le risque اللي تياخد l'entrepreneur, il n'apprécie pas التماره اللي تيضرب l'entrepreneur qui n'est pas nécessairement visible sur la surface ياك. دونك انت كون امبلويور نهار تيوليو الناس هادو تيلونسيو في السايد بروجيكت ديالهم فو كو حتى هما ولاو عندهم لي بروجي ديالهم حتى هما ولاو اونتربرونور بين 4 اقواس تيوليو يفهموا شويه لا فالور ديالك. دونك il y a déjà une appréciation ديالك انت كمخلوق في هذيك l'entreprise qui s'améliore. Il y a une appréciation et une compréhension beaucoup plus profonde des objectifs de l'entreprise ou des contraintes de l'entreprise. C'est-à-dire que ديك الساعات تيوليو يعرفوا علاش l'entreprise ما قادرش تشد الفلوس وتلوحهم في اوتي اكس وما قادرش تشد البودجي ماركتينغ تضربوا في 20 وما قادرش تريكروتي 40,000 واحد. تيوليو يفهموا هاد لي كونترات كاملين باسكو ديك الساعات هما تيوليو يضربوا في جيبهم تيعرفوا لا ديفيرونس ما بين راه غير خدام وتوصلني صالير في الشهر وتناخذ الريسك بالكابيتال ديالي انايا. Et au-delà de tout ça, le plus important que tout ça, c'est que هما براسهم فيو انا ملاسين سايد بروجيكت ديالهم تيوليو فورميو راسهم براسهم. دونك انت رابح ما تدير والو ما تحط حتى شي ريال وتوليو لي صالير ديالك لا برودكتيفيتي ديالهم elle s'améliore بلا ما دير انت حتى شي حاجه. دونك انت يا رابح. اوكي الوغ بلا ما ندوزو هاد لو بتي سيغمون un peu trop capitaliste ندوزو les étapes pour lancer un side project. Alors bien sûr فاش تجي باغي تلونسي side project ديالك guys sorry فاش بغيت تلونسي side project ديالك premier challenge ou le premier défi c'est déjà de trouver une idée ديال شي حاجه اللي تقدر تلونسيها as a side project ياك. et généralement en fait il y a trois frameworks اللي تقدر تخدم. soit واحد tu identifies un problème ياك
tu identifies un problème ou تتولي ديك الساعات باغي تقلب عليه على الحل وهذاك الحل غادي ترانسفورما اون بروجي وهذاك هو لو بروجي غادي تكمل فيه دونك واحد حاجه ثانيه هو تا دي كومبيتونس انت كبنادم عندك دي كومبيتونس وتتشد هذوك لي كومبيتونس وتتحاول تقلب على كومون لي زابليكي comment les monétiser au fait sur le marché ou là, comment les appliquer à une certaine problématique pour générer de l'argent. C'est-à-dire qu'au lieu de commencer le problème ou tout ça la solution, tu as les connaissances dialectes, la connaissance une solution à un problème. Et le troisième méthodologie de génération d'idées, c'est que tu dis tu trouves les trucs qui te passionnent ou tu dis salam alaikum, je suis passionné par X ou تنبدا. Alors, وريتكم هادو هما لي 3 بوسيبيليتي اللي عندكم. الا لقيتي راسك تدير هذيك الاخرى عرف راسك تتخربق. اي باسكو توت فاسون نقول لكم علاش انا ما تنامنش بهاد القضيه ديال لا باسيون بزاف وما تنامنش انه الا بغيتي تبدا ان بيزنس كي سور لونغ تيرم خصك تبدا بون باسيون. ديجا passions are elusive بمعنى تجي لا باسيون ديالك دابا تقدر ما تبقاش لا باسيون ديالك من هنا واحد عامين ولا 3 سنين مي البيزنس خصو يبقى تيدور من هنا اكثر من عامين و3 سنين. نورمالمون الا بغيتي تبدا واحد البيزنس خصك او موان تو تاتونو يعيش اكثر من 3 سنين باش يلاه تبدا ياك. هادشي علاش تجيني هذيك لا باسيون شويه مخربقه. دوزيامون بزاف ديال الناس ديالنا شي حوايج بزاف ديال الناس تيكونسيديراو دي تروك دي باسيون الوغ كو سور لا سورفاس تيبان لهم انا عاجبهم داكشي مي عمرهم بصح حطوا انفيستيو دو ليفور ولا حطوا دو طون بور بوفوار هذيك لا باسيون. اي في الاخر فاش فريمون تيبغيو يتورنيو هذيك لا باسيون اون كارير تلقى راسهم انه ان فيني سي با فريمون اون فري باسيون و il perd la motivation. Et le plus important, il y en a qui ont la vidéo très intéressante de Mark Andreessen. Alors Mark Andreessen, c'est l'un des plus grands venture capitalists, donc l'un des plus grands investisseurs à capital risque في العالم qui gère واحد الفيسي سميتو اندريسن هورويتز. وقال انه دابا الا مشيتي تسول كاع الناس اللي ناجحين كاملين اللي ناجحين في الدنيا كامله وقلتي لهم واش الخدمه ديالكم واش نتوما خدامين في لا باسيون ديالكم ستاجير كو واش الخدمه ديالكم فو باسيون غادي يقولوا لك وي. Et dès que ça, il y a 2 conclusions à se faire. Et la conclusion la plus simple, c'est se dire ah, ouais, là, donc s'il a la passion de alors je vais réussir. Et la deuxième conclusion, c'est la conclusion la plus logique, c'est que qui réussit au fait qui atteint une certaine réussite dans un domaine, donc le domaine c'est la passion de parce que honnêtement, il a تمشي البيرو كلشي تيحترمك والمارشي تيحترمك وتتجينيري فلوس وتتعلم وتتشالنجا علاش ما غاديش يولي داكشي لا باسيون ديالك. دونك الا بديتي من لا باسيون باش تمشي للبيزنس جو بونس كو سي با لا ميور سوليوشن. ديما قلب على وحده من الجوج سوا عندك دي كونيسونس que tu vas monétiser ياك سوا عندك un problème auquel tu vas chercher une solution et que la solution tu vas transformer et cette solution tu vas la transformer en produit من بعد ولا en entreprise ولا projet ياك. alors هذيك القضيه ديال انك تبدا من لي كونيسونس ديالك باش تبدا سايد بروجيكت تتخدم جينيرالمون في ان سول كا هو الا هاد السايد بروجيكت اصلا باغي تلونسي نتايا سان سايد بروجيكت دون لو سيرفيس ستادير كو اصلا ان فيني كاع داكشي اللي باغي دير هو تشد هذيك المعرفه ديالك غادي تبيعها. دونك تا با نيسيسيرمون بوزوان دو شيرشي دي بروبليم سوليوشن. دونك تقدر ديك الساعه تقول انا شنو تتعرف ولما نقدر نبيع هادشي وتبدا تبيعو ياك. مي جينيرالمون الا بغيتي يكون عندك سايد بروجيكت بيزنس من نيمبورت كوا كي فونكسيون خصك تقلب على شي مشكل ديال بصح وخصك تفهم داك المشكل وخصك تلقى حل داك المشكل عاد مورا داك المشكل ترانسفورميه اون سيرفيس سلاش برودوي. بمعنى انا دابا تنقول لكم العربيه تعرفت الا عندكم الا جيتو سولتوني كيفاش نقدر نبدا بيزنس نقول لك قلب على مشكل حاول هذاك المشكل تلقى له حل ومن مورا هذاك الحل حاول تلقى له تردو سيرفيس ولا برودوي من مورا سير بيع داك السيرفيس ولا برودوي. مي جيتي وقلتي لي بغيت لونسي برودوي بغيت لونسي ان سيرفيس غير ان سيرفيس نقدر نعطيك لي دو سوليوشن باسكو حتى هذيك لا دوزيام سوليوشن ديال انا تنعرف اكس وبغيت نبدا نبيع اكس حتى هي اي فالابل. الوغ دابا بديت تندوي بزاف تروفي ان بروبليم تقول لي سي محمد مزيان هاد الهضره هادي لي تري تيوريك مي كيفاش نقدر نلقى بروبليم انا هاد المشاكل هادو كيفاش كومون اسكو جو بو ايدونتيفي ان بروبليم اللي غادي نبني فوق منه بيزنس. الوغ عندك جوج ديال الحوايج
باش تلقى المشاكل سوا شوف في راسك سوا شوف الناس اللي دايرين بيك بوان. ما عندكش مليون سي يا انت يا الناس الاخرين سا اونغلوب لا بلانيت كامله. مي الوغ تشوف في راسك جينيرالمون انا شنو تندير كاين عندي واحد بتي اكزرسيس انتيليكتويال كي تري سامبا سو جينيرالمون اش تنطيح في شي مشكل انا تنطيح في شي مشكل تنقيدو كي كان صغير كي كان كبير. ما تنقولش مشكل في الحياه تنقول مشكل اللي تقدر تبني منه مشكل زعما اللي ريكورون ديجا اللي تيطرا ليا بزاف ديال المرات ولا qui a eu un impact énorme sur ma vie. Donc soit مشكل اللي تيطرا ليا بزاف ديال المرات الامباكت ديالو صغير مي تيطلع الدم حيت كل مره تيطرا ليا، سوا مشكل اللي نهار طرا تيطرا كبير وخصني نلقى ليه الحل. المشكل ما تندويش على مشات عليا المراه ولا شفر لي شي واحد الفلوس، تندوي على مشاكل جونغ بغيت ندير شي حاجه وما عرفتش كيفاش ندير ليها، دونك تنقلب على واحد لانفورماسيون كيفاش نقلب عليها، بغيت لونسي اكس بغيت ندير سورتو. الوغ هاد المشاكل جينيرالمون انا جو لي كونستات دون لو كادر دو مون ترافاي ولا دون لو كادر دو سا في. سيتادير انا نعطيكم واحد المشكل، انا واحد السيد معكاز بزاف ياك، دونك دير الحوايج المصبانه كيما عارفيني الناس يعرفوني شويه في لافي ريال تنلبس بزاف ديال لي كوستيم. ماشي علاش لبستو اليوم باش نحس براسي راسي حيت كثرت لي تيشيرت ولا حتى الكومبورتمون ديالي تيتبدل. الوغ دونك ايطون اون بيرسون اللي تلبس لي كوستيم بزاف خصني تقريبا كل سيمانه كل 10 ايام نشد لي كوستيم ديالي ونديهم المصبانه، وهذاك لالي تديهم المصبانه تسنى رجعهم عاوتاني للدار. ايطون المعكاز اللي هو انايا تطلع ليا في راسي. دونك هذا سا بو ايتر ان بروبليم. اوكي جا اجي شد كيفاش نقدر انا نسهل لعباد الله اللي معاكيز بحالي انايا انهم يشدوا الحوايج ويديهم المصبانه وردوهم من حتى للدار. هذا سي ليكزومبل ديال واحد المشكل. بيان سور هذا واحد المشكل اللي طاح فيه مليون ديال واحد مي راه تيبقى مشكل. دونك هذا سا بو واحد المشكل تنطيحو فيه في لا في ريال سي ان بو سا ياك. ولا المشكل باغ اكزومبل ديال عباد الله نعطيكم الناس اللي تيديروا لا نافيت. واحد الوقيته درت لا نافيت بزاف ما بين ستات وكازا. هذاك الوقيته كان التران عنده الوقت مقاد ولا زقلتي التران تندور تنبان لي عباد الله كاملين تيتسناو التران اللي من موراه وبزاف ديال المرات تيجي التران معطل. دونك هذاك مشكل في حياتي. لا سوليوشن اللي نقدر ندير هو نلقى ان موين باش انا وهذوك الناس كاملين اللي غاديين من سطات لكازا اللي هو تقريبا نص ديال السطات نلقى لهم محل باش عوض ما نبقى عوض ما اون ديبون حنا دي زوغير ديال التران والتعطال ديال التران اكسيتيرا اون غارونتي ان ديبار في نفس الوقت كل نهار وفي الوقت كي نوز ارونج حنايا avec اون فريكونس كي نوز ارونج حنايا. اوكي هذا غير بور فو زوني ان اكزومبل ديال نمشي من المشاكل اللي تنعيش بهم انايا باش نبدا نقلب في الحل ماشي في بيزنس في الحل عافاكم. حيت راه بزاف ديال الناس شنو تيدير مشكل بيزنس. لا فتره نقصي جوج لي زيتاب راه خاص مشكل حل برودوي ولا سيرفيس عاد بيزنس باسكو ميم ان برودوي سا بو نو با ايتر ان بيزنس. اوكي a product is a product, a service is a service, a business is something else. تندوي على لي ديفيرونس ما بين هاد الجوج هادو سوا في الاخر ديال هاد اللايف سوا شي لايف واحد اخر. اوكي ليكزومبل واحد اخر باغ اكزومبل ديال تطيح في مشكل. انا نعطيكم ان اكزومبل ديال المشكل اللي قيدتو اليوم غير اليوم. Alors aujourd'hui pour collecter des leads alors Facebook aujourd'hui il a une fonctionnalité qui s'appelle lead gen forms, c'est-à-dire que en lançant une campagne sur Facebook tu cliques à l'annonce au lieu que l'annonce تفتك vers un site تطلع لك واحد فورمولير فيسبوك اللي عامر ديجا بلي زانفورماسيون ديالك تكليكي على اوكي دوك لي زانفورماسيون تمشي عند لونتربريز ياك. وحنا كماركتور تعجبونا مزيان هاد لي جين فورمز باسكو تيهبطوا الخدمه على لي كليون ديالنا تيكليكيو جوج ديال لي كليك راه صيفطوا لنا لي زانفورماسيون ياك. سوف كو ديغيير الا بغيتي تجر هادوك لي ليد هادوك وتحطهم انا ديما هادوك لي ليد تنجرهم تنحطهم في جوجل شيت. سي ان تروك جو في كاع لي كومباني ديالي ياك. اي دابا بور لو فير جو ديبون دان برودوي كي سابيل زابير سوف كو دابا الفاكتورا ديال زابير ولات شويه قبيحه. انا دابا شويه كيكو وي شويه 5 ديال لي شيفر بالدرهم في زابير باسكو y a plusieurs compagnies qui sont gérées etc. donc ça devient un peu méchant. donc je me suis dit ça peut être un business où tu offres غير هادشي نقول لك الا قلت لعباد الله جو اوفر سا كاوتوماتيزاسيون that could be a side project فين تشد غير هاد لو تروك هذا وتعطي لعباد الله راه هو المشكل جاي ايدونتيفي avec une solution. اوكي
فين تنجي تكونيكتي فيسبوك ديالي تنكونيكتي جوجل اكونت ديالي تنختار لا باج افيك لو فورمولير وتنختار الجوجل شيت اللي بغيت نصيفط ليه وبوم سي في عاود نبقاو نخلصوا زباله الفلوس لزابير اوكي ça peut être un truc c'est un problème اللي on concorde مع الخدمه ديالي c'est juste pour vous donner un problème un peu plus B2B comme exemple اوكي دونك هذا هو البروميير اول طريقه باش تلقى المشاكل اللي تقدر تلقى لهم تمشي ديك الساعات من بعد تقلب لهم على الحلول. الحاجه الثانيه هو داكشي تديرو مع راسك تولي ديرو مع الناس اللي دايرين بيك سيتاجير ملي تدوي مع عباد الله دير واحد الحاجه غادي تربح جوج ديال الحوايج. وقت ما تدوي مع شي واحد في كونفرساسيون حاول ديما تسولو على راسو وديما سونطري لا كونفرساسيون عليه هو غادي تربح جوج ديال الحوايج. واحد اصلا عباد الله ما تيحملوش يدوي مع شي واحد اللي تيبقى يدوي على راسو دونك الا انت ديما وقت ما تدوي مع شي واحد تبقى تدوي انا حتى واحد ما يحملك. دونك مزيان مره تسولهم على وانت وشنو تدير وكي دايزه الدنيا وكي غاديه والخدمه اكسيتيرا باش او موان غير هاد الناس هادو تولي عزيز عليهم واحد شويه. دوزيام شوز اللي غادي تستافد هو تولي تفهم مزيان شنو هما المشاكل ديال الناس وشنو هما المشاكل اللي تيعيشوهم بزاف ديال الناس. دونك تولي عندك واحد تولي ترسم لي موتيف دو بروبليم توليو بان لك لي بروبليم كي سون ريبيتيتيف وتولي تفهم فريمون لامباكت ديال هذاك المشكل على الحياه ديال هذوك الناس اللي تدوي معاهم سواء في الخدمه ديالهم دونك دون لور في بروفيسيونيل سواء في الحياه ديالهم اون طونك بيرسون اوكي. اي دونك هادي تو في لا ميم شوز دونك تدوي غير بان لك شي مشكل كبير ولا صغير قيدو. دونك خص يولي عندك واحد الدفتر ديال المشاكل اللي تقدر من موراها تبدا تقلب لهم على الحلول. دونك دابا دوينا على كيفاش تقدر تلقى المشاكل. جينيرالمون شنو تدير دابا الا الناس اللي تتفرجوا شويه في هاد اللايفات ولا الناس اللي تعرفوني شويه تعرفوني ان واحد السيد كي هي اوبسيدي بار لا داتا واللي ما تيبغي ياخذ شي ديسيجن تيكون عنده ان سينيال غران بتي و غران سينيال. المهم يكون عندي سينيال اكسترن باش ما بقاش غارقه في الدماغ ديالي تنخربق غير بوحدي ياك. دونك جينيرالمون لا دوزيام ايتاب c'est de commencer à schématiser le produit. D'abord, à schématiser une solution. À schématiser le produit, c'est-à-dire trouver une solution. Et d'abord, شنو تيولي دابا جدينا الدفتر ديال المشاكل ديالنا ياك خصنا نبداو نبريوريزيو في هذوك المشاكل قبل ما نوصلوا لا سوليوشن. ما نقدروش نلقاو اون سوليوشن كاع المشاكل اللي كاينين ياك. دونك شنو تنبداو نديرو تنشدو هذوك لي بروبليم وتنبداو نديرو لهم ان بتي كلاسمون سور est-ce qu'ils sont récurrents ou pas ياك. اي من موراها تنبداو نشوفو شحال الامباكت ديالهم تنعطي لهم بتي سكور. دونك الا جينا نشوفوا الامباكت نعطي له واحد سكور من 1 حتى ل 10 ونشوفوا هذاك لا ريكورونس لا فريكونس ديالها حتى هي نعطيها واحد سكور من 1 حتى ل 10. الا ضربتي هذا في هذا نورمالمون خصو يعطيك واحد سكور اللي تيمشي من 0 حتى ل 100 ديبونديمون ديال اسكي سون تري ريكورون او با وشنو سميت اسكي سون تري ريكورون او با اسكي زون ان تري غران امباكت. بيان سور سويت سبوت هو ان بروبليم كي على فوا ريكورون عنده امباكت كبير. الا شي حاجه ريكورونت بزاف وعندها امباكت كبير مضمونه الا عندك الا درتي هذا الفريم ورك بصح حسبتي مزيان ولقيتي 100% مضمون راك مليونير باسكو سي ان بروبليم ريكورون عنده امباكت كبير صافي الا تلونسيتي فيه من غير الا كنتي انت هو لونتربريز مليون اللي غادي تلونسي فيه اوكي. اي بيان سور تبدا بريوريزي سور لا باز دو تو سا. جينيرالمون سكو جيسي دو فير سي دو بروندر واحد 3 د المشاكل من هادو ولا 5 د المشاكل كاع الا عندي شويه الوقت ونبدا نتيستيهم مع عباد الله ياك. كيفاش نتيستي هاد المشاكل مع عباد الله جينيرالمون باش نصاوب هذاك السكورينغ ديالي تمشي سور دي زيبوتيز. بمعنى هكا شنو تنبدا ندير تمشي لعباد الله اللي عارفهم طايحين في هاد المشاكل هادو كسوا في لا في ريال دونك تاع عباد الله اللي دايرين ديا في لونفيرونمون ديالي سوري سوا تمشي نقلب على عباد الله هادو فين كاينين اون لين. ولا داني فوا دوينا على ريديت و ساب ريديت ودوينا على لي جروب فيسبوك اكسيتيرا. دابا راه الجروب فيسبوك احلم باش ما بغيتي غادي تلقى عباد الله في دي جروب فيسبوك وغادي تلقى عباد الله في ساب ريديت وهي دي فوروم اكسيتيرا. دونك شنو تمشي ندير وتمشي تنقول لهم السلام عليكم الدراري طحت في هذا المشكل هذا واش كاين شي حل ولا لا. دونك ما تمشيش تقول لهم راه لقيت حل للمشكل الدراري عندي هذا المشكل هذا واش كاين شي حل عندكم ولا لا. عرفتي شنو سا مي بيرمي دو فير كوا سا مي بيرمي دو بنش ماركي لو مارشي نعرف لي سوليوشن اللي كاينين في المارشي بلا ما نضرب تماره ونعرف بصح واش كاين عباد الله اللي عندهم هذا المشكل هذا ولا لا. حيت الا عباد الله ما تيقلبوش على الحل المشكل صدق كان المشكل هذا ماشي مهم. راه شي نهار تبدا نامبورط كيل اونتربريز بديتيها ولا نامبورط كيل بروجي بديتيه تا توجور دي كونكورون باسكو الا بصح هذاك البروجي ولا هذاك لا سوليوشن سي اون فري سوليوشن ان فري بروبليم الناس راه ما يمكنش يعيشوا بمشكل وما يلقاوش ليه الحل
ما يمكنش ستاجير كو كاين ديما واحد الحل. واش هذاك الحل مزيان ولا خايب الله اعلم، مي كاين ديما واحد الحل. دونك باش تعرف ديجا واش هاد الناس خمموا في الحلول لذاك المشكل ولا لا، تمشي تقول لي والله الدراري عندي هذا المشكل هذا واش كاين شي حل ولا لا، وتبدا تشوف عباد الله شنو تيقولوا لك. عباد الله راه ما عندهم ما يدار اونلاين كرويمون، وعباد الله عندهم واحد ليسبري بارطاج اللي كون سوزيستيم ترو. تيبداو يقول لك راه كاين هذا سوليسيون كاين هذا سوليسيون، تيوليو مضربين مع بعضياتهم. لا هادي احسن من هادي، وانا جربت هادي وانا جربت هادي. او موان سا تو دون لو بنش مارك ديال لي سوليسيون اللي كاينين، اي سا تو مونتر لو غاب اللي كاين في المارشي. باسكو كرويمون اون 2020 الا بغيتي تلونسي سايد بروجيكت ستاجير كو تعطيه غير 4 سوايع ماكسيموم في النهار ديالك، وانت بوحدك ولا نتوما جوج ولا ثلاثه اللي خدامين عليه، راه امبوسيبل تكون باغي تلقى الحل لشي حاجه اللي خدام عليها غير نتايا. دونك تا توجور دي كونكورون اللي سبقوك ليه. L'objectif, c'est vraiment d'identifier le gap sur le marché, c'est-à-dire, c'est de voir où il y a des problèmes هذا كاينين الحلول qui sont spécifiques à des industries, mais des industries اللي مازال ما وصلوهمش داك الحلول، ولا كاين دي فونكسيوناليتي اللي كاينين mais la solution n'est pas complète ولا pas complète سمح لي، وعندك واحد لونغل نتايا داتاك اللي كي ان بو ديفيرون اللي يقدر يكومبلي واحد لو غاب واحد اخر ايسيتيرا. دونك انا تمشي دابا the rule هنايا is go public as soon as possible with your problems بعدا. سير بارطاجيو مع عباد الله باش عباد الله يقول لك شنو كاين بعدا، وباش تجمع د لا داتا كاليتاتيف باش الناس يقول لك واش المشكل مهم ولا لا اكسيتيرا. من موراها دابا راه بديتي تعرف شويه واش داك المشكل كاين ولا لا. دونك من هذوك 3 ولا 5 المشاكل اللي تيستيتها يبدا يبان لك واحد المشكل اللي فريمون مشكل ديال بصح. ديك الساعات الخدمه الثانيه هو تصدع وتفرع على عباد الله راسهم بلا كيسيون. دونك بيان سور المشكل فاش كون tu identifies un problème tu identifies aussi الناس اللي طايح اللي عندهم هذا المشكل هذا. دونك تمشي لهذوك الناس ولا الناس اللي تيشبهوا لهم وتبقى تصدعهم بالاسئله وسول هنا وسول هنا. بيان سور لا ماجوريتي ما غاديش يجاوبوك، مي هذوك الاجوبه اللي غادي تجمع يفون انفورمي لو ريست. باسكو راه اش نقول لكم دابا راه ما عندنا والو، ما عندنا ني بيزنس ني برودوي ني حتى شي حاجه، عندنا غير مشكل باش حنا دايرين تنصدوا عليه بالله الراس، تنصدوا عليه بالله الراس ونقطعوا عليه تقول السلام عليكم عندي مشكل واش بونسكو حتى انت عندك المشكل، واش نقدروا ندويو على المشاكل ديالنا. صافي هاي جالسين تنديروا الخدمه ديال التشكاليه نشكي عليك. اوكي هذيك التشكاليه نشكي عليك مزيانه باسكو سي سكي فا انفورمي لي بروجي نتاع. اوكي الوغ دابا قلت لكم صدوا على عباد الله جو بابليك وذ يور بروبليمز. دونك سيروا قولوا عباد الله راه عندي هذا المشكل هذا شكون اللي يقدر يعاونني فيه. سيروا شو قلبوا على الناس اللي تما عندهم نفس المشكل وسولهم لي كيسيون. وباش تقدروا ديروا هاد جوج الحوايج مزيانين حاولوا او ماكسيموم دو فار بارتي دو بلوزيور كوميونيتي. c'est-à-dire que دابا الا غير جالس وتدور تسكرولي فابور فيسبوك او موان شد شويه من الوقت ديالك اي دخل دي كوميونيتي، دخل دي جروب سور فيسبوك، دخل دي سابريديت، قلب على دي فوروم اي سوي اكتيف سور دخل سلاك شانلز ما نعرف شنو، يديروا كريو شويه د الانتراكسيون. تلقى اون كيسيون ما جاوب عليها حتى شي واحد جاوب عليها نتايا، تلقى شي واحد لونسي شي نكته وما ضحك معاه حتى شي واحد ضحك معاه نتايا، تلقى شي واحد بارطاجي شي حاجه انتريسونت تصفق ليه وقول له شكرا وشنو سميتو. مزيان انتيراجيو مع بالله، مزيان تكريو لا فالور. عرفتي علاش؟ باسكو من بعد هاد الناس هادو اللي صيفطتو لهم قليب هنايا وكومونتير هنايا وبارطاج هنايا وجواب هنايا اكسيتيرا، هما اللي من بعد فاش غادي تحتاجوا شي واحد اللي بدا اللي تصدوا عليه راسو باش يجاوب لكم على لي كيسيون ديالكم، هما اللي بصح غادي يجيو يقول لكم وعرفتي هاد فلان هذا راه جا ودار لي واحد لايك واحد المره وبارطاجي لي بوست وتجي تضحك لي على الميمز ديالي و سي با كو، غادي نعطيه 5 دقائق من الوقت ديالي تيستاهلها. اوكي دونك باش تقدر تمشي عبر الله تسولهم بديك بزاف لي كيسيون you gotta give to ask back. دونك be part of a community ماشي اي community of communities. دخلوا بزاف ديال لي جروب وبقاو تبارطاجيو الا بان لكم شي حاجه مزيانه partagez فيسبوك ديالكم. مي اون بلوس دو شا لا ما مشى لي اون بلوس دو شا اون بلوس دو شيان اون بلوس دو سا partagez quelques groupes. Faites partie de plusieurs communautés parce que avec les communautés, l'impact de faire partie d'une communauté ou de créer sa propre communauté, gars, alors tu peux pas le sous-estimer. Faites avoir j'ai des gens les عندي Facebook les كل شويه تيبان لهم شي article mais ils ne produisent rien mais gars les articles اللي تيقراوهم مزيانين تيبارطاجيوهم et ça leur permet de se positionner
dans la tête des gens qu'ils ont sur leur liste d'amis comme une source de valeur. Et هاد الناس هادو نهار تيجيو يسولوني على شي حاجه تنحشم كاع نقول لهم لا، باسكو انا ديما تنقرا لي زارتيكل اللي تيبارطاجيو هما تنحس بهم جابوا لي تيلمون دو فالور في حياتي كو حرام يجي يقول لي عطيني عافاك 5 دقائق من وقتك ولا 10 دقائق من وقتك ونكبرها فيه. Et vous devez, you gotta guilt people into helping you. The only way you can guilt people into helping you is by providing a lot of value. بمعنى بالعربيه تاع عرفت خص عباد الله، خصك تيلمون تعطي لعباد الله لا فالور، تيلمون تهلا في عباد الله كنا تمشي تقول لهم عفاكم عاونوني، خصهم يحشموا كاع يقولوا لك لا. اوكي donc هذا هي la deuxième étape, c'est de faire partie d'une communauté ou de créer sa propre communauté et de poser un maximum de questions autour du problème qu'on a identifié. D'abord, لحد الآن في étape 1 و étape 2 راه حنا يلاه on a identifié des problèmes في étape 1 en évaluant les problèmes ديالنا les problèmes de l'entourage ديالنا. في étape numéro 2 شدينا هذوك les problèmes, on les a priorisés, on les a validés et on les a validés avec le public. Donc ماشي من لقيتنا راسنا جالسين في اكسل وتنضربوا الحسابات qui ne servent à rien, plutôt مشينا قلنا يا بالله واش هذا مشكل ديال بصح ولا لا. Alors, là, après étape 1 et étape 2, normalement, c'est qu'on a un mouchkil validé, et tu sais le mouchkil, tu sais vraiment la fréquence du mouchkil, tu sais vraiment l'impact du mouchkil, ou tu sais les solutions qui plus ou moins qui existantes à la mouchkil, ou tu sais qui est impacté par le mouchkil. Yek, هنا مزيان. Alors d'abord, étape رقم 3, وتبدا تخمم في les solutions. وعاوتاني شكون اللي غادي يعاونك في التخمام مع لي سوليوشن؟ سي هادوك الناس اللي صدعتي لهم راسهم على المشاكل، هما اللي غادي ترجع لهم على لا سوليوشن. بمعنى الا سولتي 200 واحد 300 واحد، وفي 200 300 واحد جاوبوك واحد 30، وهادوك 30 غادي ترجع لهم وتقول لهم السلام عليكم، عقلتي المشكل اللي سولتك عليه وقلتي لي راه عندك اجي، وإلا صوبني واش سا كوم سوليوشن سا باغي لوجيك، اي تتولي ترجع مع هذوك عباد الله معاهم تحاولوا تلقاو اون سوليوشن. بمعنى السايد بروجيكت سي جامي ان ترافاي انديفيدويل، سي دو لا كرياسيون اون كوميونيتي. دونك تنمشي ولا سي دو كراود بيلدينغ، انت خصك تكون انت هو الكاتاليزور ديال هذاك الكراود. دونك تمشي تتسول الناس على المشاكل ديالهم، هذوك الناس راه عندهم عرفتي هذاك المشكل اللي دويتي لي عليه هذا واحد يومين 3 ايام، خممت في سوليوشن اكس، واش تتبان لك سوليوشن اكس مزيانه ولا لا؟ ايوا غادي يقول لك اياه وهاجي وغادي يبداو يتشالنجيو فيك باسكو هما حاسين بالمشكل، وهذيك لا سوليوشن تبان لهم واش خدام ولا سوليوشن. جو بارل با دو سيرفيس ولا برودوي، جو بارل دو سوليوشن. اوكي دونك هذه سا بو اتر اي حاجه، سا بو اتر اكس و يغريك. اوكي من موراها حيت برودوي راه سي ان برودوي. وفات لا ديفيرونس انتر سوليوشن اي برودوي، لا ديفيرونس انتر سوليوشن اي سيرفيس سي كو برودوي جينيرالمون ما فيهش غير غادي نصاوب un produit qui fait X pour résoudre Y. Ça, tu viens de décrire une solution. Parce qu'un produit fait un certain nombre de fonctionnalités, fait une priorisation des fonctionnalités aussi, fait le produit. Maintenant, on se lit le détail du produit, tu sais, on regarde la liste des fonctionnalités avec quoi product roadmap, c'est-à-dire les fonctionnalités pour produire mon MVP, pour tester, ou mon غادي ندوز لهادو ومورا ندوز لهادو. هذاك هو فاش يكون عندك برودوي. اما الا غادي تقول لي je vais lancer un service qui fait X ou je vais lancer un produit qui fait Y، عندك une solution، ما عندك ni service ni produit، ما عندكش une idée ni claire du service ni du produit. اوكي هادشي تتشوفوا مع دوك الناس اللي قلنا، دونك تشد هاد لا سوليوشن ديالك وتتستها مع الناس اللي ديجا ايدونتيفيتيهم عندهم هذاك المشكل. اوكي هذا ايتاب شنو قلنا رقم نيميرو 3. اوكي الوغ ايتاب نيميرو 4، tu dois identifier une solution qui s'aligne un peu مع واحد لا سوليوشن غادي تبدا تبان لك، وغادي هذيك لا سوليوشن بشويه مع لي كونتاكت مع لي كونترانت ديال هاد الناس هادو غادي تولي فريمون تيبان لك ديك الساعات فريمون هذيك لا سوليوشن غادي تولي بشويه تولي سوا ان سيرفيس، اون ايدي كلير دان سيرفيس ولا اون ايدي كلير دان برودوي. اوكي alors sorry d'abord ولا عندنا اون ايدي بلوز او موان. دابا ليتاب ما نعرفش واش نيميرو 4 ولا هو فريمون دو commencer à penser à mon service et à mon produit et commencer à vendre mon service et à mon produit مازال ما بديتوش. et là فين بزاف ديال الناس يقول لي صبر انا مازال ما عندي والو غادي نبدا نبيع. اكزاكتوم خصك تبدا تبيع قبل ما يكون عندك حتى شي حاجه. انا نقول لكم علاش. عرفتي كاين
كاين واحد الحاجه تتقول كاين دو كونسيبت في الدبلوماسيه سوا 1 دولار 1 فوت ياك سوا 1 بيرسون 1 فوت اي مالوغوزمون بور نو ستاجير كو سوا الفلوس ديالكم هما اللي تيشريو لامباكت بوليتيك سوا انت اون طونك بيرسون عندك لامباكت كو تو الموند هذيك انت اون طونك بيرسون عندك لو ميم امباكت سور لا بوليتيك كو تو الموند سي دو لوتوبي سورتو في البيزنس شي الهضره ديال شي واحد اني با انتريسونت حيت هذاك الواحد خدام هنا ولا عنده سا كوم باكغراوند ولا اني انتريسونت كو هذا الواحد هذا باغي يخلصك بمعنى تجيب لي غدا واحد المشكل طايحين فيه جوج الناس ان ديريكتور ان دي جي اف اون تري غروند بانك في المغرب وواحد ليتوديون دوزيام اني في لافاك شي هذاك الدوزيام اني في لافاك الا جبد فلوسو باغي يخلص وهذاك ديال الدي جي قال لي سير تصاوب برودوي عاد نخلصك هذيك ديجا غادي ننساه ما نبقاش نسمع ليه انا ولي نسمع هذيك ديال لافاك باسكو هذاك اللي قادر يخلص هو اللي بصح حاس بالمشكل هو اللي بصح الا لابريسياسيون بورت لا سوليسيون كو تو فا رامني هو اللي غادي يكون الكليان ديالك هذاك ديجا هو الزواق ديالو والبورش ديالو ولا ما نعرفش شنو تيسوق الهضره خاويه تضيع لك الوقت ديالك وغادي تولي تلاقى معاه مره في 20 عام وما عندوش اللي يعطي لك الوقت الواحد اللي بصح مهتم بالمشكل اللي تتحل به دونك حاسب بالمشكل اللي تتحل فيه نتايا ou vraiment intéressé par la solution que tu proposes وغادي يولي ان كليون هو هذاك اللي قادر يخلص وهذاك اللي قادر يخلص قبل ما يكون عندك لو برودوي واجد الا غتقول لي ولكن جو بارل با كو كاع الناس خصهم يكونوا قادرين يخلصوا امبوسيبل انه طيح في اون نيش دونك تو ديتيرمين ان سيغمون مارشي وكاع دوك الناس ماشي تبيع لهم بلا ما يخلصوا bien sûr que le même segment marché c'est-à-dire que imaginons que demain j'ai un produit ou là j'ai un service qui cible les bacheliers ياك les bacheliers dans les écoles privées par exemple ou là dans les écoles étatiques في المغرب اللي باغيين يكملوا القرايه ديالهم في فرنسا ديال لا نيش ديالي راه يا دي جون في هادو اللي قادرين اللي غادي يخلصوا كاين دي جون اللي حتى غادي تكبر نتايا غادي يبغيو يخلصوا كاين دي جون كي سون early adopters very early adopters اللي غير غادي تقول لهم على هادشي وتقول لهم اجي خلصوا باش تضمنوا بلاصتكم في البروميير جروب ولا ان تروك دو جونغ دونك غير تعطي لهم ان بتي بريفيليج ils sont prêts à payer ou là au moins de s'engager sur papier انهم غادي يقدروا يخلصوا c'est-à-dire que سوا هاد الناس هادو خصك تبدا تبيع بور كوليكتي جوج الحوايج سوا تجمع الفلوس منين ديال بصح avec des offres avant vente c'est ça des offres avant vente c'est-à-dire que avant lancement pre-launch offer c'est comme دراري حنا راه on est en train de développer la solution X اللي هو لو برودوي كيفيه اللي عنده هاد فونكسيوناليتي واش قادرين نتوما تخلصوا ولا انا نوريكم واحد القالب زويون كي درتو بور فاليدي واحد البروجي ساس il y a presque 2 ans alors t'as fait l'idée de side project بحال هكا j'avais lancé une petite landing page et sur la landing page باش عباد الله يتقيدوا في j'ai fait toutes les étapes اللي قلت لكم وفي الاخر بور افون فوندر قلت عباد الله غير باش تقيدوا في البيتا باش تدخل البيتا راه فابور مي باش تدخلها خلص عافاك دولار واحد 10 دراهم باش تقيد في البيتا نورمالمون انا سي اون سوليسيون ساس بي تو بي qui ciblait les gens qui étaient sur Shopify donc généralement j'allais vendre ça un peu plus que 10 dollars par mois قلت لهم انا عندي دولار واحد باش تقيد عندي في البيتا bien sûr j'ai pas collecté des millions de gens j'avais في الاخر واحد 13 واحد ولا 12 واحد اللي بصح عطاوني دولار دونك التخربيقه كامله جمعت قل ديال الفلوس من داكشي اللي خلصت غير في ليبرجمون ديال هذيك اللاندين بيج مي ديغيير كان عندي واحد 12 واحد اللي طلعوا ليا الراس ديال بصح ستاجر تيجيو عندك تيقول لك السلام عليكم خويا فين وصلتي شنو درتي امتى تلونسي وهادي واش خممتي في هادي ولا ديرنيير فوا جاتني هاد ليدي واش فو كونتي لونسي هاد لا فونكسيوناليتي اكسيتيرا اي لوبجيكتيف ايسي سي واحد d'abord وصلتي une validation initiale du besoin ça a besoin d'une deuxième validation liée l'engagement soit خصني نسينيو مع contrat si on parle d'une grande entreprise soit خصهم يخلصوك غير يجبدوا ما جو بارل با دو خلصوك اكس سوم غير يجبدوا من جيبهم راه الفرق ما بين جبد 10 دراهم و20 درهم و50 درهم بيان سور سا دو ايتر بروبورسيونيل داكشي اللي غادي تعطي لهم نتايا في الاخر ولا البريسينغ ستاجر الا تبيع برودوي ب 50 المليون وقلت لهم عطوني 10 دراهم باش تضمنوا بلاصتكم سي با لوجيك مي الا تبيعوا ب 50 المليون وقول لهم ضمنوا بلاصتكم ب 3000 درهم سي اسي لوجيك اتس جيتين ذير اوكي الوغ دونك دابا قلنا سيل هو ليتاب رقم 5 تنبيعو قبل ما تنصاوبوا في داكشي
تنبيعو قبل ما نصاوبو. Ça peut vous paraître bizarre, mais là, ma bêtise, si une c'est side project, et si you need real signals. D'abord, on a besoin de signaux. D'abord, quand on a besoin de signaux من المارشي. D'abord, l'objectif ديال هاد التبيع قبل ما تبني هو تخرج السينيال من التشاش. بحال عندك الراديو تسمع مره شي كلمات وبزاف ديال هذيك هي باش تتكلم غير الراديو باش يبقى تسمع غير السينيال، باش كاع دوك الناس اللي يعطيو لي زوبينيون ديالهم والفيدباك ديالهم وتبداو يفهموا عليك ولا وطا بزون دو سا وانا ما نشري حتى يولي عندك هذا وانا ما ندير، تحيدهم كاملين تيبقى عندك غير هذاك بنادم اللي بصح يولي هو البروميير كليون ديالك. اوكي alors l'étape qui est juste après ça c'est de travailler sur un vrai product roadmap. Donc d'abord اللي عندك عبر الله اللي بصح باغيين يخلصوا واللي بصح باغيين يجبدوا الفلوس وهذوك الناس معاهم تو ديتيرمين البرودكت رود ماب ديالك. ستادير تقول لهم اوكي انا جو كونت لونسي هاد لي فونكسيون، تتولي عارف شنو هما لي فونكسيوناليتي اللي بالنسبه لهم مهمين بزاف ولا شنو هي لا فالور برينسيبال كي زاتوند دو طون برودوي ولا دو طون سيرفيس. تتقلب على تتصاوب سكون ابل ان ام في بي ولا مينيمال فايبل برودكت ولا مينيمال فايبل سيرفيس از ويل. دونك شنو هو مينيمال ام في بي جينيرالمون c'est le minimum ديال لي فونكسيوناليتي ولا المينيموم اللي تقدر دير pour prendre هذيك لا فالور اللي تتسنى الكليان وتوصلها ليه. دونك ça peut soit être un petit produit, là c'est une version صغر من بيتا ديال البرودوي ديالك اللي تشد غير فريمون هذيك لا فري فالور اللي تقلب على الكليان وتعطيها له باش تبدا معاه باش بور فريمون يتابلي اون فري ريلاسيون وباش تقدر تبيع له شي حاجه اللي هي غير. اي سا بور كريا الام في بي هذا كي كنتي تعرف تكودي كيما كنتيش تعرف تكودي، كي كنتي تعرف دير ماركتينغ كيما كنتي تعرف دير ماركتينغ. ام في بي ça veut aussi dire بزاف ديال مينيموم فايبل اكس واي، سيتادير خصك تعلم دير مينيموم فايبل باش تبني مينيموم فايبل برودكت ديالك ولا مينيموم فايبل سيرفيس. خصك حتى مينيموم فايبل سيلز حتى هما، بمعنى خصك تعلم دير مينيموم ديال لا فونت. هذاك غير المينيموم ديال لا فونت او المينيموم ديال لافور دو فونت غادي يقدر يبدا يجيب لك شويه ديال الكليان. وخصك المينيموم فايبل ماركتينغ، ستادير خصك تعلم دير المينيموم ديال الماركتينغ اللي غادي يولي يجيب لك الكليان. And it does not need to be scalable, ça doit pas être un PDF ou un PowerPoint de 100 pages avec une stratégie farfelue ou des estimations sur 20 عام. خصك تولي تجي تقول انا نعطيكم المينيموم فايبل اللي تيديروا عبر الله. تيجي تيقول السلام عليكم جي كريي سوليوشن اكس ياك، اي سوليوشن اكس اي سيب الناس كي سون دون لي كوميرس باغ اكزومبل ياك، والناس كي سون دون لي كوميرس اللي عندهم دي سيت اي كوميرس. وهاد الناس اللي عندهم لي سيت اي كوميرس راه كاينين في الفيسبوك جروب هذا وكاينين في اللينكدين جروب هذا وكاينين في هاد لا باز دو دوني هذا. هادي شنو هي مينيموم فايبل سيلز ولا ماركتينغ كاع هو تدق عليهم كاملين بالواحد. السلام عليكم عافاك راه شو اون تران دو لونسي ان برودوي اكسيتيرا واش بغيت تقيد عندي. السلام عليكم عافاك je m'appelle Eric, je suis en train de travailler sur un projet qui s'appelle XY qui donne une solution au problème Z واش بغيت تقيد عندي. ça vous paraît stupide، حتى واحد ما تيدير هادشي، حتى اونتربريز بعقلها ما تيدير هادشي. مي هذا هو اللي زوين في سايد بروجيكت ولا حتى في الاندي هاكين اون جينيرال، سي كو je suppose que t'as pas énormément de budget ou là t'as pas énormément de budget ou même si t'as du budget ما يمكنش تبدا تخسر فيه من بسم الله باسكو خصك هذاك البودجي تخليه حتى تلقى لا ريسيت كي مارش، حتى تلقى لو كروزمون افيكاس ما بين، حيت دابا راه دوينا على بروبليم ياك، حتى تلقى لو فري بروبليم افيك لا فري سوليوشن افيك لو فري برودوي ولا سيرفيس، حتى تلقى هاد الثلاثه هادو وتزيد عليهم واحد الرابع اللي هو لو فري مارشي دونك لو فري لا فري سيبل الكليون. ملي تتسلك هاد المربع هذا عاد ديك الساعه تتولي لا ماشين خدامه وتشد الفلوس ديالك كاملين تبدا تلوح فيهم باسكو عارف ان كل درهم درتي كل درهم حطيتي تيجيب لك درهم ونص ولا 2 دراهم ولا 3 دراهم ولا 4 دراهم. دونك سي الا بغيتي 4 المليون خصك تحط مليون، ولا بغيتي 40 المليون خصك تحط 10 مليون وغاتجي. مي قبل ما يكون عندك هاد 4 ديال هاد المربع هذا كامل ما صالح الوالو تخسر الفلوس. اي ديك الساعه وي دو انسكيلبل ستاف، بمعنى تنديروا حوايج اللي ما نقدروش نديروهم على 2000 4000 عباد الله. مي دون لوبجيكتيف دافوار 10 د الكليان الاولين. عباد الله فاش تبدا البروجي ديالك ولا لونتربريز ديالك، طون بروميير اوبجيكتيف سي با دو سو فيغ، ما عمرك تخمم في كيفاش دير 1000 كليان، عمرك تخمم في كيفاش دير 1000 كليان. خصك تخمم في كيفاش دير كليان واحد، دوزيام ايطاب هو كيفاش دير 10 د الكليان، ومن موراها كيفاش دير 30، ومن موراها كيفاش دير 100، ومن موراها عاد تبدا تقدر تخمم كيفاش دير 500، ومن موراها 500 كيفاش دير 1000. مي عرفتي علاش؟ حيت غير تفوت هذيك لاباغ ديال 10 شتي من واحد
ça veut rien dire. Avoir un client, ça veut rien dire. 2 clients, ça veut rien dire. 3 clients, 10, là ça devient un business. تجي عندي تقول لي عندي 9 كليان، نقول لك جيب لي واحد اخر ومن موراها نقدروا ندوزو. تقدر تقول بواحد، تقدر تقول بجوج، تقدر تقول بثلاثه، صعيب تقول بربعه، صعيب تقول بخمسه، صعيب تقول بسته وستين، سورتو الا انت واحد السيد ما تيكذبش. تاجي بيان سور ساهل تقول بحتى 2 المليون الا شابع الكذوب، مي الا انت واحد السيده غارس وبصح باغي تبني البيزنس ديال بصح، صعيب تقول ب10 ديال عباد الله بواحد لا سوليوشن كي نريبون با ا لور بروبليم، سورتو سي تا با البودجي ديغيير اكسيتيرا. داكشي علاش تنطق على عباد الله تنقول لهم السلام عليكم، عندي هادشي هذاك لا سوليوشن ديالك needs to be working بوين. هذا هو الكريتير. خص هذاك لا سوليوشن اللي تتصاوب خصها تكون تخدم. تالينا ما نسى لي الزواق، وخصو يكون زوين، وخصني البوطون هنايا بالاقحواني و سي با، نسى لي داكشي كامل. خص هادشي لقيتي دابا انت المشكل ولقيتي الحل، خص البرودوي ديالك يكون داكشي اللي قلتي لعباد الله، داكشي اللي قلتي لعباد الله تيديرو يكون فيه اللون اللي بغا يكون فيه، يكون خير، خصو يكون خدام. حيت الا بصح تلقى تيزيد لا فالور لعباد الله ما سوقهمش في الزواقات. ولا بغيتو لا بروف دخلوا لكراكز ليست. راه شوف كراكز ليست سي لان دي سيت لي بلو، ويكيبيديا سي السانكيام سيت لو بلو فيزيتي او موند. راه تقريبا 13% ديال كاع ولا 5% ديال كاع لي كليك اللي تيطراو في نابورت كيل مومون في لا بلانيت تيدوزو في ويكيبيديا. وسي سيت لي بيض فيه بزاف ديال لي كونسيبت يو اكس نقدروا اناليزيو من بعد، مي سور البلان بيورمون الزواق راه ما صالح لوالو. يعني ماشي شي حاجه انكرويابل، مي تعطيك داكشي تتقلب عليه. دونك تتقلب على اي حاجه قلبتي عليها راه لقيتها باسكو داكشي قالوا لك سي لونسيكلوبيدي ديال العالم. راه لونسيكلوبيدي ديال العالم راه فيها كلشي. اوكي دونك داكشي اللي قلتي لعباد الله، قلتي لهم غادي نعطيكم اكس، عطي لهم اكس بلا الزيادات الخاويه. هذا هو ام في بي. صافي انا قلت نقول لكم اكس ها اكس ديالكم. ومن موراها بيان سور بور باسي 200 à 30 de 10 à 30 راه تبدل التخمام ديالك بيان سور، و دو باسي دو 30 à 100 صح تخمم واحد اخر. مي the basics of launching دابا قلت لكم اللايف اليوم هو كيفاش تبدا، كيفاش تلونسي. يعني دوينا على كيفاش تلونسي ياك. بقات واحد الحاجه اللي خصكم تخليو في بالكم في هادشي كامل. كاين شي ناس هنايا عزيز عليهم تعرفوا يكوديو بزاف، والريفلكس ديالهم هو عرفتي شنو غادي دير؟ نبدا نكودي هادشي كامل بوحدي. جو ريكوموند با باسكو حتى واخا تكون احسن واحد تيديفلوبي في العالم se baser sur des trucs qui existent déjà, ça va faciliter ton travail. l'objectif هادشي كامل دابا لا كلي رقم واحد في هادشي كامل اللي عاونا في هاد لي زيتاب كاملين هو لا رابيديتي. هادشي خصو يدار دغيا. عرفتي علاش؟ باش ما تضيعش الوقت. ساجا لقيتي راسك دير هادشي على شهرين 3 شهور تتخرب، غير تخربق. خاصك تمشي من ايطاب واحد حتى لايطاب 5 في شهر ونص تري رابيدمون الشهر ديالك، باش رابيدمون تعرف واش داكشي اللي تدير كاين منه شي حاجه ولا ما كاين والو. اوكي دونك عطي راسك، هذا هو لو فري تشالنج، هو دير هادشي في شهر ونص ديالك وتخرج بون ريبونس. سوا خدام فتبارك الله، ما خدامش سي بيان تو لو راجوت دون طون سي في. ورست كي سيناريو تعلمتي واحد التالنت وهذاك السي في ديالك نفختيه واحد شويه ولا الناس يحترموك وخليتي واحد لا تراس اون لين. نهار تقلب على خدمه واحده اخرى يسولوك عباد الله شنو خربقتي في حياتك، تقول لهم راه ماشي غير خدمت 5 سنين، خدمت 5 سنين، ما في هذيك 5 سنين راه لونسيت هادي وصوبت هادي ودرت هادي وتيستيت هادي. راه ما يمكنش تجي عند شي واحد وانت اون باراليل خدمتي اي اون باراليل درتي بزاف ديال لي بروجي واخا يكونوا كاملين يزون ايشوي. انا سا مي مونطر كو اون طونك بيرسون و او بيغ دي كا نشرب معاك قهوه راني ناشط. حيت عندك علاش تعاود وراه مالينيين وعرفتك تتقلب تي كيوريو وتتقلب اكسيتيرا. او موان الهضره نشط معاك الا جينا نغوكريتيوك. ماشي هي دوزت 5 سنين وانا جالس واحد البيرو شنو درتي الله اعلم، شنو البروجي اللي خدمتي عليه ما عطاوني والو، وشنو تعلمتي، واش العام الاول تعلمنا اكس ولكن من موراها الخدمه ولات غيبيتي، شنو ايفوليوشن دو كارير ولا اللي عندك. دونك او موان امبريس فيلير اخي، ولكن يو غاتا فيل فاست. حيت عاوتاني لقيتي راسك تضيع 3 شهور 5 شهور وانت خدام على نفس اللعيبه قبل ما تفاليدي هادشي. راه ماشي خصك تفاليدي هادشي، تعرف واش كاين شي كليان ولا لا. الا دوزتي 5 شهور مازال مش راه ما عندك حتى شي واحد غتخربق. هذاك الاول، هذاك الكليان الاول تو دو تروفي اون ان موا يدمي دبر محانيك، شوف كيفاش تلقاه. صاوب برودوي ما تصاوبش برودوي، المهم هذاك الكليان الاول ديالك سي سا لوبجيكتيف. هذا هو لو كريتير ديال واش هذاك الشيء عندك غادي يخدم ولا لا. الا او بو دا موا يدمي او بو دو 2 موا مازال ما عندك حتى شي كليان، عرف راسك تتخربق. ما عندك حتى شي كليان حتى شي بروميس تتخربق. راه ما عرفتيش شنو تدير،
je pense pas qu'avec le business يمشي ولا tu dois accélérer ولا tu dois être un peu plus discipliné ولا السايد بروجيكت ديالك ما درتيه السايد بروجيكت درتي سايد بروجيكت c'est-à-dire que تخدم عليه غير نهار ما تلقى ما يدير نهار تتسالى نتفليكس كامل نهار تتسالى يوتيوب كامل ودوطخ سيت عاد تدوز له هو باش تخدم عليه. دونك سي تا با ان كليون بو دو 2 موا تتخربق. اوكي الوغ الحاجه واحده اخرى غاردي اون تيت اوسي سي كو فهادشي كامل تصاوب البرودوي ask for help سول طلب عباد الله ساعاهم عافاكم خصني هادي خص لي عاوني هنا ما عرفتش كيفاش ندير هادي عافاكم راه ما عرفتش فين لقى هذا ما عرفتش كيفاش سول عباد الله صدع عباد الله قلبها السعه يا باباها اللهم سعاي وعندك الفلوس ولا بالكرامه ديالك وما عندك حتى ريال في جيبك غير دور عافاكم خصني اللي يعاوني هنا وما عرفتش كومون كريي سا وما عرفتش كومون فيغ سا واش تعرفوا شي واحد هنايا واش عندكم شي كونتاكت هنايا واش سولوا عباد الله وصدعوا لهم راسهم كوم سا ريست دو لا فالور بعدا هادي انترتينمنت فاليو شي غير الناس يتفرجوا فيك في هذاك البروجي ديالك فين غادي يوصل اشوف خد لا فالور لهاديك لا كوميونيتي اللي قلنا تصاوبها في الاول تو لو اوفر د لا فالور تيقول شوف هاد صاحبنا فين غادي يوصل الا خدمت ليك غادي يبداو يقولوا هاد صاحبنا شي راه فاش كان عنده 0 درهم يجيبو كنت نعرفو ولا فاش كان بروجي الله بدا راه كنت دويت معاه في الاول ولا شاد صاحبنا راه انا الاول كاع اللي سولني فاش بغا يلونسي بروجي ديالو ولا زبلتي غادي يضحكوا عليك المهم راه ناشطين هما والسلام. اوكي الوغ جو بونس كو ذاتس بيسيكلي ات خبرت عليكم بزاف عاوتاني نص ساعه ديالي انايا فيها السوايع تنحسب بشي سكيل واحد اخر انا نشوف لي كيسيون ديالكم باسكو جو لي ايفيتي جو لي راتي الوغ قال لي محمد تلقني الوغ سامبو ثانكس فور ذا انفورميشن يونس قال لي ثانكس فور ذا انفورميشن شكرا يونس الوغ غير قولوا لي عافاك الا عندكم دي كيسيون سي لا او جامي باسكو انا بديت انايا وهاد الكوستيوم هذا ما مديرش مع الجو هذا درتو غير باش نتزوق عليكم واحد شويه وندمت ما كرهتش نمشي نبدل شي نرجع للتيشيرت ديالي. اوكي الوغ جو شيرش دي كيسيون ايسي. اوكي anyway that's not a question but I'll gotta get that. Si vous avez laissé un commentaire وما قريتوش راه قريتو راسي غير دابا جو شيرش دي كيسيون باش ما نعطلوش الاخرين تاهم. اوكي بارفي. اوكي عرفتي شنو تنقلب عليه في هاد اللايفات تنقلب على الناس اللي ما تيتفقوش معايا بزاف ديال الناس يتفقوا معايا هنايا وشكرا مي مزيان مره شي واحد يقول لي لا ما متفقش باش يلاه هاد لا كونفرساسيون دي تولي مهمه واحد شويه. اوكي بارفي مزيان تيتاغيو الناس في بعضياتهم. باي ذا واي جو vais prendre une petite pause pour remercier كاع الناس اللي تيتاغيو صحابهم في هاد لي لايف هادو والناس اللي تيبارطاجيو très grand merci ça me fait vraiment plaisir هذيك surtout داك البارطاج تيجيني زويون باسكو j'essaie en fait là c'est très artisanal داويين تنخربقوا etc mais l'objectif dans pas longtemps c'est de faire en sorte que le live soit beaucoup plus structuré mais et ça me motive beaucoup quand je vois qu'il y a des gens qui partagent parce que moi à la rigueur quand t'as des likes etc je pense que c'est des amis j'apprécie toujours le support mais vraiment ce qui motive le plus c'est des partages donc très grand merci. Alors j'ai les parents de Jelib جوج اللي تيتفرجوا alors صدعت لهم راسهم هاد الايام ما تتفرجوش فيا دونك قالوا لي دخلوا قال لك السلام عليكم حنا هنايا ما عرفتش مازال تيتفرجوا لا قالوا لي حنا هنا مشاو بحالهم. اوكي يا بوكو تقاش المدري نو ça peut être un problème بصح الكوستيوم ميرسي دريس. اوكي ما عرفتش شحال ديال لي كيسيون كاين هنا واش يا با د كيسيون صافي وليتو واش يا با د كيسيون حيت vous n'êtes pas intéressé ولا يا با د كيسيون حيت كلشي واضح. اوكي ما عليناش. Form of content that attracts the most on Facebook. It really depends on the audience. ولكن I think video دابا is by far the winner زعما إلا عندي باش comparer la vidéo it depends في التحت mais la vidéo is trumps everyone else. Donc إلا بغيتو ديرو شي contenu في Facebook ولا في n'importe quel réseau optez pour la vidéo. منير تيقول لي كيكون عندي بزاف ديال لي زيدي بور دي بيزنس مي الديفو ديالي واخا ضروري يكون شي ناس معايا واش عادي.
جو بونس منير هادي كاين بزاف ناس بيان سور فاش نبغيو نلونسيو شي حاجه جديده ولا فاش نبغيو حنا نتبريزونطاو العباد الله وحدين اخرين افيك دي زيدي سي تري ديفيسيل باسكو يقدروا يضحكوا علينا قلنا شنو تخربق يقدروا يشويو اي سي با فاسيل هادشي علاش جينيرالمون تنقلبوا على الناس يتلونساو معانا غير باش حتى الا زبلنا الا زبلنا مع شي ناس وحدين اخرين تنحسوا ما تنحسوش خايب بحال الا حنا اللي درنا كلشي وفي الاخر جاو الناس يضحكوا علينا مي جو بونس كو سي اون باريير بسيكولوجيك اون دوا ديباسي باش نقدروا نديروا شي حاجه مزيانه في حياتنا باسكو الا غير حنا خايفين من لا رياكسيون ديال الناس ما غادي نديروا حتى شي حاجه تتستاهل شي حاجه تتستاهل زعما اللي تتستاهل. عبد الغفور قال لي سون وين تو ستارت. عبد الغفور دابا 11:40 هاد الليل دونت ستارت ناو مي يو كان ستارت تومورو. ياسين قال لي انا كنت خدام 3 mois عاد لقيت لو بروميير كليون. Yacine, je pense que... alors, en fait, ce que j'ai dit, il a le le premier client après 3 mois, ça fait l'étape. Mais ce que je suis en train de dire, c'est que... il a وصلتي لشهرين ومازال ما لقيتيش كليان c'est-à-dire que شي حاجه درتيها اللي ما مزياناش ça veut pas dire que خصك توقف غير c'est-à-dire que هي شي حاجه اللي درتيها ما مزياناش خصك ايدونتيفي شنو هو اللي تعطلك انك ما تلقاش الكليان c'est tout ce que je suis en train de dire mais du moment que tu as trouvé ton premier client mais راه كودوس mais je te le dis vraiment كودوس parce que فتي 98% د لا بلانيت اللي تتخمم وتتحلم وتدير وتا واحد فيهم ما قدر يتلونسا ويلقى كليان دونك تري كون ريسبي حيت لقيتي كليان جو با ان تران دو دير كو اي واحد لقى كليان مورا 3 شهور ولا 4 شهور راه تيخربق سي با سكو شو ان تران دو دير مي سكو شو ان تران دو دير سي او بو دو ان مو ان مو دمي لا مازال ما لقيتيش تا كليان عرف راسك زبلتيها في شي حاجه خصك تلقى حل غابيد اوكي دريس قال لي انا ما متفقش جيسس اوكي زكريا قال لي what about the business model of social media marketing agencies. زكريا غادي ندوي على service drop in dans pas longtemps soit demain soit غدا شنو الاربعاء donc soit الاربعاء soit نهار الخميس et je vais mentionner bien sûr le SMMAs donc social media agencies marketing agencies je pense que اللهم نخليها dans un live باش نستركتورو داكشي. Ahmed Gallier, thank you. Bah, thank you Ahmed for your time. J'ai un projet depuis ma 2e année. D'abord, je suis en master. Je produis, je vends des protéines. D'abord, هذا هو الوقت. بسم الله. إلا كان ما يتباع بسم الله. d'abord ما كاين ما تسنى. Donc si on a une idée. ودابا surtout دراري side project. d'abord confinement. ما كاينش خد ترام وسير لافاك ما كاينش خد طوموبيل وضيع بزاف الوقت في البيرو راكم خدامين من ديوركم دونك vous avez normalement plus de contrôle sur votre temps pas nécessairement plus de temps mais plus de contrôle sur votre temps donc اللي بغى يلونسي شي سايد بروجيكت دابا ما تبقاش تسنى ما تقولش لي اللي بغى يبدا غدا صافي بدا بعد غدا بدا السيمانه اللي موراها بدا وقت ما قدرتي تبدا الله يرحم لكم الوالدين نصاوبو نحركو شويه واش نديرو الفلوس ما نديروش فلوس واش بغينا المهم نخرجوا شي حاجه خصني ندور نلقى كل واحد شي نهار تيصاوب بشي تخربيقه وتيلونسيها باسكو حشومه تندور تلقى عباد الله تيصاوبو مي زعما ديزولي مي تيصاوبو د لا ميرد تيديروا الطباله والغياطه وكلشي تصفق لهم برا المغرب وعندنا الدماغات اللي تيقدروا يديروا العجل في هذه البلاد وجالسين تندوروا في ريوسنا خايفين لا عندك واش نبدا دابا بدا اللي محتاج يعاون ياك انا قلت لكم صدعوا على عباد الله بلا كيسيون بسم الله صدعوا ليا لا جابتكمش الله يعلم مي صدعوا ليا راسي الا فريمون عندكم ان فري بروجي شوي ايسي بور ايدي او ماكسيموم افيك او ماكسيموم دو مي كاباسيتي ما تعرفش كلشي راه كاين شي ناس بعد المرات يبداو يصيفطوا لي في ماسنجر اجي واش تعرف كيفاش ناخذ الفيزا ديال الشنغن ولا راه ما تعرفش كلشي طبعا فهادشي اللي تندوي فيه دونك اللي بغيتو دلاد اون باراليل كي سي رابورت فو بروجي بسم الله بغيتو دوزو نديروا لايف غير معاكم نتوما وانا و لا كوميونيتي دونك كاع الناس تتفرجوا نحاولوا نخمو اونصومبل بسم الله انا تنقول لكم هذا ماشي لي انا باش ندوي معاكم مي لينا حنا كاملين باش ندويو سي جوست انا بغيت غير نفاسيليتي هاد الانتراكسيون دونك الا بغيتو دوزو قدام كيلكو سونتين دو بيرسون ودويو معاهم وتسولوهم لي كيسيون ديالهم وتاخذوا الفيدباك ديالهم يلا بسم الله قولوا لي امتى باش نديروا هادشي. شو راهي تقولي tu es un passionné je suis un petit idiot donc شوف ما تدوش عليا can you talk about how to generate B2B leads avec plaisir محمد that's my هذاك هو that's my superpower donc je vais créer je vais avoir certainement lead qui ne parle que de ça
ماشي اللي بدا نبقى نستركتوري في نو تروك اكسيتيرا. فو جوست باسي على لاكسيون سي سا. وي امين باسكو هذيك لا ستركتور كامله الى اربيترير وغادي تجي. شوف عندي وحده من احسن الكوتس اللي سمعت في حياتي هو واحد الكوت ديال مايك تايسون اللي قال لك everyone has a plan before going into the ring and that plan goes to shit when these people get punched in the face. بمعنى كلشي عنده البلان قبل ما يدخل للرينغ البوكس. تجي يقول لك شو غادي ندير، غادي نخوي عليه وندير له هكا غادي نضربوه، هو اصلا الليمنه ديالو ثقيله ولا غادي نذبحو، وغير تجي لهم داك البنيه الاولى الوجه صافي هاد البلانات كاملين تيتوضروا. سي ان بو سا البيزنس. تنبقاو بلانيفيو نحلمو نديرو اكسل ولا راني تتلونسي البيزنس تصرف كلافي ولا غيريتي وديك الساعه تولي تعرف شنو تاني. Minimal technicality required to start a SaaS. It really depends. It really depends on the SaaS business. It depends. There are some SaaS businesses that require تقريبا zero ديال technicalities mais to launch not to manage باش تيستي باش تلونسي بروتوتيب. Some others that require a lot of technicality. It really depends. إلا بغيتي تبارطاجي معايا لو بروجي من بعد on peut en parler. يلا انا قالت لكم لاباج ديالها اللي سابيل بيو بروتين راه كتبتها اون كومونتير سيروا شوفوا شنو تتبيع. About starting a side job instead of a side project to master certain types of skills you need later for your own project. الوغ مزيان ياسين قال لي واحد الحاجه زوينه، قال لي انا ما بغيتش نلونسي بروجي اون باراليل، انا بغيت نلقى خدمه من غير الخدمه ديالي. بمعنى انا راه عندي الخدمه ديالي من 9 ل 5، اما من مورا هذيك بغيت نقلب على خدمه واحده اخرى. هاد لا كولتور هادي ولا هاد لو كونسيبت هذا تيتسمى سلاشين، حيت تخدم جوج ثلاثه د الخدمات اون باراليل. سي فوزابل. خلينا نتندوي عليه شي لايف واحد اخر. سي فوزابل مي شوف اللي قلت ليه تندوي عليه شي لايف واحد اخر يفكرني. ما تنقولش لكم حيت باش نجاوبكم باش ما بغيتش نطول هادشي بزاف. اوكي بون جو بونس كو يا بوكو دو كيسيون هنا. اي با مشكل ما خدمش بوحدي. جي لي جون كي بونس ما خدامش اوكي يا لي جون كي سو ريبوند بون دراري. الوغ مزيان وصلت للخير. الوغ عبد الحميد قال لها الهضره زوينه مزيان باش نساليو. عبد الحميد قال لكم حتى لما لونسيتو السايد بروجيكت ديالكم في هذا الكونفينمون او موان ديروا د لوطو فورماسيون باش من مورا الكونفينمون تكون عندكم اسي دو كونيسونس باش تلونسيو السايد بروجيكت ديالكم. I think that's the best way to end this live. دراري شكرا بزاف على الوقت ديالكم. جو بونس كو غدا عاوتاني ندير واحد اللايف واحد اخر حمق بحال هكا. انا قتلني الصايد هادشي علاش وليت نقص بوحدي. Donc très grand merci. N'hésitez pas à partager tout ça. N'hésitez pas à partager tout ça avec vos amis. N'hésitez pas à me donner des commentaires. شي حاجه عجبتكم قولوها لي، مي سورتو شي حاجه اللي ما عجبتكمش في هاد لي لايف قولوها لي. الا بان لكم شي حاجه اللي نقدر ندير في هاد لي لايف باش نجيب لكم بلوس دو فالور افيك بليزير. سي ان بو لوبجيكتيف كندير هادشي باش نحاول نجيب ان ماكسيموم دو فالور. الناس اللي بزاف منكم عطاوني بزاف حياتي. شوف راه كاين شي ناس هنايا اللي فريمون عاونوني في شي وقيتات في حياتي اللي كانوا صعاب وما في خبارهمش كاع انهم عاونوني في شي وقيتات اللي في حياتي اللي هما صعاب. دي جون اللي عاونوني نتعلم شي حوايج وما في خبارهمش كاع عاونوني نتعلم شي حوايج. دونك انا تنحاول I'm trying to pay back whatever the hell you guys gave me. ياك عطيتوني بزاف لا فالور في حياتي تنحاول نجيبها لكم عاوتاني. لي ميساج ديالكم دو ريميرسيمون vous n'imaginez même pas شحال كيفاش تيخليوني نحس. دونك شكرا بزاف. Très grand merci pour votre temps. On se donne rendez-vous demain et certainement jeudi. Demain à 90% mais à 100% jeudi من غير لمت. اوكي يلا guys شكرا بزاف. سيروا تعشاو ولا سيروا تنعسوا. اوكي